السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا اخباركم؟ وياكم علي. مقطع اليوم يا شباب راح اصنع server جديد يا الربع، بس شباب لان ذاك ال server يعني انتهى واختفى، ما اعرف شلون او منو لعب بيه يا الربع. wow، سيرفرات جديدة هنا. okay شباب، فيعني من سويت لي server جديد. هذا ال server انا حذفته، راح يقولوا لي علي ليش حذفته؟ شوفوا يا شباب، انا حذفته السبب واللي هو انه العالم كله اختفى. تخيلوا كل العالم اختفى نهائيا كله. فيا شباب راح اصنع لي server جديد وياكم. خلونا نبدي نكتب هنا علي فيكتور، يعني على اسمه انا I V تو فيكتور. ال IP يا الربع، ال IP yep هذا ال IP يا الربع والله. ال I شنو هذا ال port؟ okay، ال IP راح نخليه هم عادي، لا مو الله فيكتور، فاي تو ري فايكتوري فايكترو فيكتور، خلينا نسميه فيكتور كرافت عادي يا الربع. فنكتب ال port على مواليدي اللي هي مواليد، أنا ولدت عام شكد 2010 والشهر الثاني. خلينا فاصل 8 8 8، يعني أنا ولدت بالشهر الثامن، ثامن يوم من الشهر الثامن يا شباب. يعني هسه 8 8 2010 8 و8، فذن مواليدي CV. okay يا شباب، هسه شو نسوي؟ نسوي العالم بهاي الطريقة، يعني هم منو يتعلمون وهم انتو تشوفون. فيكتور كرافت حلو. طلع عالم creative بس هيك يعني حتى تشوفه، ما راح اكون كل peaceful حتى يعني مرة وحوش مزعجين، لا نخليه هيك. okay seed، والله الربع يعني ما اعرف شنو هذا ال seed. اكتبوا لي بالتعليقات شنو هو. okay احداثيات طبعا نخلي شو شباب، اتذكر شغلة كلش حلوة بهاي، ما يعني okay شغلة ما اعتقد. okay يا شباب، يلا ناخذ لنا يعني جولة مرة يعني ندمج او شي يا الربع. okay العالم حاليا قاعد يعني يحمل. okay يا شباب انا حاشوف لي oh my what، اتمنى هنا الجزيرة حلو، هنا ال spawn what، ومنطقة كلش واسعة وحلوة يا الربع. حلو. هاي شنو؟ هنا ال spawn. شوف شباب هاي شغلات كلش حلوة تقدرون تسوونها بيها gunpowder بس بطريقة مختلفة. طيب شوية وارجع لكم. okay يا شباب بعد ما شو تشوفوا ايه. يا شباب ناخذ لنا من هذا، ناخذ لنا carpet حتى نغطي. Okay. ناخذ لنا بلوكات iron. ناخذ لنا dirt حتى نغطي. Okay، هاي هنا انا فاش وين بود. Okay يا شباب، والله رهيبة يا شباب. حلوة يا ربع. Okay يا شباب، يطلع حتى نسوي ختامية حلوة. Okay يا شباب، وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة، واذا تريد تنضم لل server اذا عندك حساب Xbox كل اللي عليك ان تدخل رقمك وحساب وش اسمه الرمز ال Google Play ال Google مالتك، وتقدر ويجي يصير عندك حساب حساب Xbox ل Minecraft، وتقدر بس تدوس على مال ال Xbox وتدخل هذا ال server يا شباب من الحلوين. فانا راح اظل بهاي المنطقة اللي بيها، راح اظل اني بهاي المنطقة اللي بيها ال spawn حتى ما اكون بعيد. قبل على طول هذا بيتي، قبل هنا راح اخليه بيت راح يكون هنا. ولنا شباب وصلنا لهذا الفيديو، اذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة.